بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. النهاردة هنتكلم ازاي احنا نقوم نركب الكانون. هعمل واحدة دلوقتي. انا عملت نموذج، يعني نموذج بسيط جدا. اللي انا جبت الخرطوم بتاع جهاز الوريد، وطبعا مليان زي ما حضراتكم كده شايفين بالمحلول، وهعتبره هو دوت الوريد اللي انا هركب فيه الكانون. هنبدأ اول حاجة نتدرب على ده. هعمل انا واحدة، وبعد كده الاستاذة اللي معانا هتقوم تعمل واحدة. هنبدأ نفتح الكانولا بتاعتنا. لا، قبل ما افتحها ابص على الكانولا بتاعتي والاكسباير ديت بتاعها، وهل هي كانت مقفولة كويس ولا مش مقفولة كويس. الحاجات ديت مهمة جدا وضرورية اللي احنا نقوم ان احنا نقوم نتعلمها. اول حاجة هبدأ فيها، او انا فاتح الكانولا بتاعتي بهذه الطريقة. ماشي، فتحت الكانولا. ماسكتها ازاي بقى؟ ماسكتها ازاي؟ انا بفتح الاتنين دولت كده اهو، عشان ما اجيش انا افتحهم وهم بعد ما انا ركبتها في ايد المريض، وتقوم تسبب له مشاكل والم. فكده انا فتحتها بقت مستويه، اللي هي تركب على الجلد على طول. ماسكتها كده اهوت. هو انا شايل الورا ديت، طبعا لا اكون لابس جلافز ساعتها. شايل السداده او الغطا اللي ورا، واخليه كده جنبي طالع لفوق. وامسك الكانولا ازاي؟ بصوا الصابع ده هيبقى هنا. بصوا انا هوريها لكم دلوقتي ماسكها انا ازاي. ماشي اهي، ديت الماسكه اهي. بصوا بزقها بالصابع ده. الصابع دوت بيزقها، وماسكها بالصابعين دول. دي ماسكه صحيحه للكانولا. عشان اركب الكانولا لازم امسكها بهذه الطريقه. ماشي. وده الصابع ده ممكن بسناده، لكن طبعا زي ما احنا كده شايفين هبدا وانا شايل الغطا بتاع السن. الغطا بتاع السن طبعا. وهبدا اكون انا رابط ومتاكد ان الوريد بتاع المريض تحت صبعي بالظبط. هبدا اركب ازاي؟ بصوا ركزوا معايا اهو. انا ركبت، هخترق الجلد بهذه الصوره. نركز مع بعض. ماشي اهي. ماشي، دخل معايا اهو. خلاص. بصوا اول ما دخلت السن، ركزوا معايا انا هعمل ايه. هبدا اعمل ايه؟ هبدا اسحب السن الحديد. هبدا اسحب السن الحديد. ممكن امسك بايدي من هنا الاتنين، وابدا اسحب السن الحديد. بصوا انا بسحب السن الحديد اهو. السن الحديد طبعا لو انا سحبته بسرعه وانا بسحب، ابدا ادخل السن البلاستيك. وانا بسحب ابدا ادخل السن البلاستيك. ماشي، ابدا ادخل السن البلاستيك. افضل اسحب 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 اسحب، وامانه عشان المحلول ما يطلعش. طبعا لازم اكون ماسكها من هنا. هجيب بعد كده السداده، وامانه قافل. وطبعا بعد كده اجيب اللزق والزق زي ما انتم كده حضراتكم كده شايفين. نقرب بس بالكاميرا اهي. بصوا ركبت ازاي في الوريد اهي. اهي بقى، وممتازه جدا اهي. ماشي. هبدا بقى الزق انا ازاي. ديت بمسكها من هنا وبنقوم نرميها ديت عشان ما تعورش حد. هبدا اجيب اللزق طبعا، وهبدا الزق. يعني نكبر شويه قطعه اللزق. يعني انا بجيب لزق طبي، لكن احنا دلوقتي بنعمل حاجه ترايل، حاجه تجريبيه، فاحنا نجيب لزق من ده. هبدا الزق الكانولا، وممكن اشق شقه كده في المنتصف، وادخل اللزق كده. ماشي. طبعا في لزق مخصص بيتباع، ممكن احنا نقوم نستخدمه. ماشي كده احنا لزقنا كده. هاجي بقى اتعامل مع الكانولا ازاي. هفتح الغطا اللي فوق، واخد من هنا اهوت ده، واحطه هنا اهوت، وابدا اركب الخرطوم بتاع جهاز الوريد من هنا كده. ماشي. خلصت، ببدا ارجع دي تاني واركبها كده اهوت، واقفل كده اهو. طب لو في هواء ماشي مثلا في الخرطوم بتاع الوريد اللي انا مركبه هنا، الهواء طبعا بيطلع من هنا، ما بيمشيش في ايد المريض خالص. هنبدا بقى زي ما احنا مثبتين دي بتبدا للاستاذه اللي معانا. هتبدا هي تقوم تركب دلوقتي. هتقوم تفتح زي ما احنا علمناها. هنطلع الكانولا. ماشي. عشان ساعات بيبقوا الجناحات دولت بيبقوا قافشين. وهنشيل الكفر او الغطا او السداده، ايا كان الاسم اللي انتوا هتقوم تسموه. وهتبدا تمسكها بقى المسكه اللي احنا قلنا عليها، وتبدا تقوم تركب في الوريد. طبعا قبل ما تركب في الوريد
لازم تكون هي معقمة، هي هنعتبر اللي هي عقمت يعني، بس ده مش هيتم في ايد المريض. يلا بس ابدأي ركبي كده، بس ايه اوعي تتعوري. ماشي. طبعا مش عارف ليه مش راضية تشك. امسكي الكانولا كويس وزقي السن عشان السن ما عشان كده انا بقول لها هي دلوقتي غلطت غلطة هقول لكم عليها. بصوا لا خلي الغلطة اللي هي غلطتها ان لما تيجي هي بتزق السن ده بيطلع لبره كده، بيطلع لبره. فعشان كده انا بقول لكم المسكه بتاعتها الصابع ده مهم جدا، هو اللي بيقوم يزقها. بصوا اهو، مهما اعمل كده عمر ما السن ده هيطلع معايا. انتوا فهمتوني؟ فهنبدا بقى نقوم ده نعمل تاني ونرجع. امسكيها كده بايديكي وحاولي تبيني في الكاميرا زي ما احنا ايه علمناكي ازاي تمسكيها. قربي انزلي لتحت، وريني صابع كده يعني ايه زنقها. ايوه بهذه الطريقه. وهبدا ايوه بصي بقى السن اهوت هو اللي بيبدا لان السن الحديد هو اللي بيشغل. واول ما ادخل لا كده هطلع تاني. بصوا هي نفس الغلطه اللي كانت تغلطها كان هيخرج يعني، لو بصينا كده كان هيخرج يعني، هي خرمت الوريد بعد كده هيبدا يخرج من هنا تاني. فعشان كده احنا بنقول دخلت بدايه الكلمه وضمنت هي في الوريد، ابدا اسحب الجزء الحديد جزء سنه يعني، ابدا سن الحديد وازق البلاستيك. اسحب الحديد بيتسحب من هنا اسحب الحديد وازق البلاستيك، اسحب الحديد وازق البلاستيك سنه بالراحه. طبعا لو هو داخل في قلب الوريد هيمشي معايا على طول. عشان احسش بيه ان شاء الله مش هتحس بيه. يلا نقول بسم الله. خد نفس، فكي بسرعة.